ياو السلام عليكم الدراري. نتمنى كلشي يكون مزيان. بالنسبة لا بروميير فيديو بالنسبة غادي تكون على لا كونفيغوراسيون ديال ديال لا بلاتفورم ديال شوبيفاي باش يمكن لكم أنكم تبداو ديرو دي برودوي ديالكم. اللي هنايا خاصكم ولا بد أنه تريغلو لي بارامتر. أول حاجة اللي ضرورية يعني غتمشيو لهنايا المنيو جينيرال. Menu général, hop, كنهبطو لتحت هنايا كديرو tout ce qui est adresse mail, le nom de la boutique, hop. وهنايا غادي تمشيو لو devise de la boutique. هنايا على حساب فين خدامين، بحال دابا إلا خدامين في United States ولا شي ولا لي pays genre les pays اللي كيخدمو الدولار ولا هذا كديرو دولار. بالنسبة لي pays les pays francophones في فرنسا، بلجيكا كتخدمو الأورو. إي بان سي سا. هنايا ترجعو سي بون بالنسبة لجينيرال هنايا صافي. هنايا بالنسبة لسيستيم دو بايمون ندخلو. بالنسبة لسيستيم دو بايمون عندكم دو سيستيم دو بايمون اللي هما بايبال والثاني كتكون سترايب. بالنسبة لPayPal كتكون يعني سي لا بروميير ميثود دو بايمون اللي هي PayPal. وبالنسبة لي بيي عرب جونغ هنايا ميمكنلهمش يعني كيكون بأن عندهم صعيب بأنهم يديرو سترايب. ماشي بالضرورة أنهم يديرو سترايب، يعني يمكنلهم يبداو بPayPal وديك الساعات عادي يشوفو يقدو يشريو من عند شي واحد كونت سترايب ولا شي حاجة بحال هاكا. سي بون كتكونيكتيو لو كونت ديالكم بايبال هنايا. هوب هنايا في بايمون نمشيو لبايمون. بالنسبة لهنايا البايمون بحال دابا ملي غادي يجي يشري لا بيرسون ملي غادي تجي تشري في لو سيت ديالكم جونغ شنو خاص لي دوني اللي خاص جونغ داك الداتا ديالها اللي خاصها تدخلها. لي هنايا بالنسبة لي كونت كليون كنديزاكتيفيهم جونغ حيت معندكش واحد البراند اللي خدام عليها، يعني اللي خاصك ولا بد أن داك لو كليون يكون عندو كونت في لو سيت ديالك، يعني من الأحسن ديزاكتيفيها هنايا. هنايا بور باسي لا كاس هنايا ولا بد لو نيميرو تيليفون ولا ادريس ميل ولا بد. هنايا بالنسبة لو نون كومبلي من الأحسن ديرو هنايا إكزيجي لو برينون أي لو نون باش حتى من إلا كان يوقع لك شي مشكل في الشيبين ولا شي حاجة، حتى ملي كتبغي أنك أصلا باش تشيبيلو كيكون عندك لو نون و لو برينون ديالو. هنايا بالنسبة نون د لونتربريز نديرو ماسكي، نخليوه ماسكي. بالنسبة لأدريس ليني دو ماسكي، يعني أدريس وحدة باراكا، حيت شحال ما طولتي على اللي غادي يشري من عندك كيكون شحال ما طولتي عليه في لي كاز اللي خاصو يعمر، شحال ما كيكون شحال ما ك شحال ما كيجي بحال إلا ما كي كومون دير، يعني بحال إلا كيمل أنه عاد يبقى يدخل كيدير يعني كيأنولي ديك الساعات لاش. دونك من الأحسن ديرو أدريس وحدة نون برينون أدريس ميل. وبالنسبة هنايا النيميرو التليفون دو لادريس ديكسبيديسيون سي أوبليغاتوار، ولا بد خاصكم ديروه. هنايا طاف traiter automatiquement les rubriques de la non ne pas traiter. سي بون هنايا بالنسبة للسكريبت يمكن لك تكتب اللي بغيتي على حساب مين غادي يشري من عندك. من يشري من عندك شي واحد كيتصيفطلو ان بتي ميساج اوتوماتيكمون.
hop envoyer après هنايا بالنسبة للenvoi على حساب يعني على حساب نتايا شحال يطلب لك الوقت باش غادي دير l'envoi ديال الproduit. هوب هنايا بالنسبة لا لونغ ديال لا باج دو بايمون. هنايا على حساب إلا كنتي داير اون باج en anglais خاصك هنايا في لا باج ديال البايمون خاصك ديرها en anglais c'est obligatoire. وهنايا إلا كنتي داير اون باج français خاصك دير français راه باينة. هنايا نمشيو expédition et livraison. هنايا في expédition et livraison هنايا غادي نمشيو غادي نحيدو هادو هاد لي دو زون نحيدوهم. gérer les trafics. هوب هنايا غنمشيو غنخليو France. أوكي France gratuit. أوكي سي بون. هنايا بالنسبة لو reste du monde على حساب حيت كيكون داك هنايا ديجا مصوبهم هنايا ديجا بيرسوناليزيت هنايا l'expédition. من الأحسن أنك في البلاد اللي نتايا فيها يعني خاصك دير l'expédition يعني l'expédition تكون gratuit باش باش لي جون اللي في البلاد ديالك كيقدّو أنهم يشريو زعما كاينة بزاف. هنايا لو reste du monde على حساب شنو كيخرجك، على حساب شحال لو prix ديال الproduit، على حساب شحال تخسر عليه في les publicités et tout tu vois. سي بون هنايا نرجعو. هنايا نمشيو légal. légal هنايا غادي خاصك ولا بد هنايا تكتب لا politique de remboursement و la politique de هنايا ولا بد يعني سوا تاخدهم دي سيت دير كوبي كولي مي من الأحسن زعما كاينة أنك دير شي حاجة اللي تكتبها ديالك، شي حاجة اللي فريمون تعطي فيها واحد لو غو ديالك، يعني شي حاجة تبان يعني مختلفة على واحد آخر من الأحسن. ألوغ سي بون دونك بالنسبة لو فورفاي هنايا نمشيو لفورفاي أوتوريزاسيون. بالنسبة لفورفاي أوتوريزاسيون هنايا كدير لابونمون ديالك. أنايا بالنسبة لهنايا عندي فورفاي ديفلوبمون حيت عندي داير ستور في شوبيفاي بارتنر دونك هنايا في شوبيفاي بارتنر من الأحسن أنك دير شوبيفاي بارتنر على حساب حيت كيعطيوك تخدم بشوبيفاي يعني حتى كدير 50 مبيعة، حتى كدير 50 فونط عاد داك الساعات كتولي كتخلص. وعاد عندك ديك الساعات غنبين لكم واحد لابليكاسيون كتدخلها هنايا في لي زابليكاسيون. ديك الساعات واخا كتفوت لي 50 فونط ديك الساعات مكتبقاش تخلص حيت علاش مكتبقاش تبين لشوبيفاي شحال من فونط عندك. هنايا تفاهمنا. وهنايا بالنسبة للي خدام نأكد عليها بالنسبة للي خدام في شوبيفاي عادية عندك 15 جوغ ديال ليساي داك لي 15 جوغ إلا شي داك البرودوي داك لانيش اللي خدام عليها يعني ما خداماش ولا ما كيتباعش فيها بزاف ولا كتخسر فيها بزاف د الفلوس في لا بوب من الأحسن ما تخليش زعما كاينة لا بوتيك محلولة دوزني يعني غادي تمشي تفيرمي لا بوتيك وحل بوتيك وحدة أخرى وديك الساعات عندك 15 جوغ وحدة أخرى يعني إلا مبغيتيش تخدم بشوبيفاي بارتنر. سي بون نرجعو للبارامتر. بالنسبة للونغ دو لا بوتيك كتختار هنايا لا لونغ. دونك كلشي باين سي بون. دونك في لا فيديو الثانية غادي ندير لكم تو سكي ابليكاسيون
اوبرلو، على حساب اوبرلو، حيت يعني اوبرلو هي باش ترونسفيري لي برودوي من علي اكسبريس باش كتجيبهم لو ستور ديالك. ديك الساعة تنبين لكم كيفاش كديروا باش ترونسفيريو لي برودوي. دونك سي بون. Hop, bah, je vous laisse et à une autre vidéo, Inch'Allah.